السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في قناتي وقناتكم مع ليلى channel مع فيديو جديد. اليوم غنشارك معكم طريقه تحضير العسل، طريقه ديال تحضير العسل ديال الشباكيات، المهم معسلات كاملين اللي كيجي رائع بزاف وكيجي ثقيل. كنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، ما تنساوش بالاشتراك و les likes ديالكم والتعليقات ديالكم الزوينة. هنايا عندي جوج قوالب ديال السكر، اولا ممكن تعوضوه بجوج ديك الشاشيات ديال السكر سنيده. هنايا عندي جوج حامضات وجوج عواد ديال القرفه. هنا كناخذ واحد الكاميله اولا الكوكوط، المهم شي حاجة اللي كبيرة شوية. هنايا كنضيف السكر، وهنا كنضيف جوج لتر ديال الماء. كنا قالب كنضيفو اطر ديال الماء وحامضه وعود ديال القرفه. هنايا ضفت جوج عواد القرفه، جوج قوالب ديال السكر، وجوج لتر ديال الماء، وعود جوج عواد ديال القرفه وجوج حامضات قطعتهم الطرونش على هذا الشكل هذا. كنضيف الماء. هنايا الكاميله ما هزتش ليا سميت الماء والسكر، غادي نردو الكوكوت. هنا كنضيف الحامض والعواد ديال القرفه. هنايا صافي، هنا رديتو الكوكوت وغنشعل على النار مهيله، كنخلي العسل ديالي كيطيب على خاطرو. هنايا من بعد ما بدا العسل كيغلى على هذا الشكل هذا، وغنخليو العسل حتى كيولي اللون ديالو احمر. وداك باش كنعرفوا العسل طايب، اللون ديال الحامض خاص يولي قهوي، يولي عسلي بزاف. هنا مازال العسل خاصو مازال طياب، واخا العسل تعسل اللون ديالو ولا بحال هذا اللون، ولكن الحامض باقي كنشوفو باقي ما تغلقش ليا اللون ديالو. صافي هنايا الحامض بعد ما تغلق اللون ديالو ولا اللون ديالو بحال العواد القرفه. هنايا العسل كنطفيه بجوج كيسان ديال المازهر، ممكن تعوضوه بالماء. صافي هنا بعد ما حيدت العسل ديالي من الكوكوط بعد ما برد، صافي هذا هو الشكل ديال العسل ديالي. نتوما كيفاش كيجي رائع بزاف. هنايا غادي ناخذ واحد شوية غنضيفو في الكاسرونه، وغادي نضيف عليه واحد معلقه ديال الجلوكوز وغنسخنو، وعاد كنضيف هذاك الجلوكوز على العسل. هذا كان الجلوكوز كيخلي لنا العسل، فيه واحد البريونس زوين، والمعسلات كلهم تكون عندك واحد البغيونس اللي ما كيبقاوش مضبين، يعني هاد العسل هذا كيخلي داك اللمعان في المعسلات كاملين. هنا كنضيف واحد المغرفه ديال العسل في الكاسرونه، كنضيف هذيك المعلقة ديال الجلوكوز، صافي كنسخن عاد كنضيفهم على العسل. وكنتمنى هذا الفيديو هذا ينال الاعجاب ديالكم، وما تنساونيش بال partage والاشتراك، والى اللقاء مع فيديو جديد ان شاء الله. من مورا هاد العسل ان شاء الله نحط لكم شباكيه، الشباكيه اللي كتجي رائعة بزاف. والى اللقاء مع فيديو جديد ان شاء الله. دمتم في رعاية الله وحفظه.